هذا البرياني مال ربيعة، خاص بعائلتنا. للي ما يعرفني، انا الشيف علي ربيعة، صاحب سلسلة مطاعم بي اكس، ويوميا انزل لكم مشروع جديد ووصفة جديدة. واحنا مثل كل العوائل، نص تحب الكشمش ونص ما تحبه. انتو شو تحبون؟ اول شي نجيب زيت ونحطه بالجدر يحمى زين، ونحط اللحم مالتنا، نشوحه من كل الجهات، ونضيف بهارات الصحيحة، هيل ودارسين ونون بصرة وورق غار وقرنفل وشوية ثوم. ومن يحمس عندنا اللحم نضيف له مي يغطيه ونعوفه ساعة ونص. للتمن راح اخلي كاري وكركم وكمون وهيل وماجي وكزبرة وبهارات برياني. اول شي اخليه على نار عالية، وبعدين من يمص مية اخليه على نار ناصية كلش، اهدره نص ساعة. للحشوة نحمص اللوز والكشمش، وراها نقلي الشعرية تقلاية زينة يشقر لونها، نحط لها المي، وبعدين نضيف لها البزاليا والجزر، وراها نضيف البوتيتا ونخلي لها كمون وكاري وبهارات برياني وهيل ونبص، نخلي لها شوية من مي اللحم تحمس بيها. ومن يستوون كل الشغلات، اول شي نخلي التمن وفوقها الحشوة، وبعدين نصفط اللحم. طبعا وقت استواء اللحم صار ساعة ونص على نار هادئة. واحنا نحب البيض المسلوق ويا البرياني، ونص من عندنا يحب الكشمش ونص من عندنا ما يحب. انصحكم تجربون برياني ربيعة لاني خب، ولا تنسون الرزق لا علي ولا عليكم، الرزق على.